السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من فكر تاني. النهاردة هنقول لكم في خلال 10 دقايق ازاي انا نزلت من 110 كيلو ل 85 كيلو. لا صحتي اتأثرت ولا بشرتي بان عليها ولا كنت بجوع اثناء الرجيم ولا حتى حسيت بالهمدان ومناعتي زادت بالتحاليل. نبتدي الحلقة، يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور كريم علي وده برنامج فكر تاني. قبل ما ابتدي أقول لكم على إيه السر اللي خلاني أنزل بسرعة وبطريقة صحية، عايز أوضح نقطتين. النقطة الأولانية، في بلادنا المتعة حاجتين، المتعة الأكل والمتعة العاطفية أو المتعة الجنسية. في بلادنا في تحفظات كتير، ديننا بيمنعنا وقيمنا بتمنعنا إن احنا ندخل في علاقات ما قبل الزواج. فمتعتنا متعة ناس كتير الأكل. فأنت طول ما أنت رابط متعتك بالأكل، عمرك ما هتمسك نفسك عن الأكل، عمرك ما هتحس إن أنت كويس لو ما كلتش. هتستنى تكافئ نفسك. الولد بقى كويس اديله شوكولاتة، عيد الميلاد نعمل جاتوهات، الولد في مستشفى نجيب له شوكولاتات. رابطين المتعة بالأكل. طول ما اللينك ده موجود أنا هبقى صعب أغير عاداتك. دي النقطة الأولانية. الحل ليها إيه؟ الحل يا دكتور إن أنت ما تربطش سعادتك بالأكل، اربط سعادتك بإن صحتك تبقى كويسة، اربط سعادتك إنك لما تقلع قدام نفسك في المراية أو أنت رايح البسين أو أنت رايح البحر ما عندكش كرش، ما عندكش صدر، ما عندكش جناب، جسمك متناسق، جسمك حلو، غير إن صحتك حلوة. دي مهم قوي. اربط نفسك بمتع صح، مش متع الأكل اللي دقيقة ودقيقتين 20 ثانية بالظبط لغاية ما تبلع، بعد كده المتعة بتروح. دي النقطة الأولانية. النقطة التانية اللي عايز اتكلم عليها الادمان. الاكل ادمان. المتعة الاكل، لما بتاكل الاكل الدوبامين اللي بيطلع في المخ نفس المادة اللي بتطلع لما الناس بتضرب هيروين او كوكايين او بتضرب اي متع. فانت جسمك رابط انك لما تاكل هتحس بمتعة. لما بتاكل شوكولاتة مودك بيتحسن، لما تاكل حلويات تبقى مبسوط. لازم تكسر القاعدة دي. الموضوع طب ما هو لا الكوكايين اوكي، الكوكايين عشان بيدي الناس بليجر نمشي ورا الكوكايين بقى، ولا التدخين الناس اللي بتدخن هي عارفه انه مضر بس البليجر بتاعته او المتعه بتخليها تنسى الضرر. فانا النهارده كل تركيزي معاك انك تركز على الاضرار بتاعه اكل السكر. يلا نبتدي الحلقه. النقطه الاولانيه هنبتدي من البق. بكتيريا البق بتتغذى على السكر. طول ما انت بتاكل سكر في بكتيريا ضاره في بقك هتسوي سنانك وهتخلي ريحه النفس وريحه البق مش كويسه. بعد اسبوع واحد هتلاقي ريحه نفسك والبيئه بتاعت بقك اتغيرت لان كل البكتيريا الضاره ماتت. 1. 2. خلايا السرطانيه اللي في الجسم ما بتاكلش الا السكر بس، ملهاش غذاء تاني. في ناس قلبت تطور السرطان بمنع السكر بس باكل اسمه الكيتوجينيك، هتكلم عليه في حلقه لوحده، اللي هو ياكل دهون بس. قلب موازين السرطان لان السرطان مش لاقي اكل ياكله. فانت مجرد ما تمنع السكر نسبه اصابتك بالسرطان بتقل اكتر من 60%. دي النقطه الثانيه. النقطه الثالثه، كل البكتيريا اللي في جسمك بتاكل سكر بس. انت مجرد ما تاكل اكله سكريه عاليه مناعتك تنزل للنص. انت مدرك يعني ايه دفاعات جسمك كلها تنزل 50%؟ يعني دورات البرد تجيلك كل شوية، نتشاط النزلات المعوية كل شوية، الانفلونزا تقعد معاك بدل 3 أيام تقعد معاك 10 أيام، عدوى المجاري البولية تتكرر معاك اكتر من مرة. كل ده لان انت بتدي الغذاء للبكتيريا. البكتيريا ما بتاكلش الا سكر زي مرض السرطان وخلايا السرطان بالظبط. النقطة الثالثة، مخك ما بيحبش السكر. احنا متفقين ان احنا دلوقتي الجسم بياكل جلوكوز. هعودكم في الحلقات الجاية لما تمنع الجلوكوز السكر خالص الجسم بيحول السيستم اللي فيه انه مش عايز سكر، ما بيعتمدش على السكر، بياكل دهون، بيعتمد على الدهون. طاقة ضعف الباور بتاعها ضعف السكر. المخ بيحب طاقة الدهون اكتر والقلب بيحب طاقة من الدهون اكتر وبتقعد لفترة اطول في الجسم. هتكلم على الحلقة لوحدها.
المهم السكر دلوقتي لما بيقلل مناعتك ويكتر من الامراض، في حاجتين بيحصلوا في جسمك. قلبك لما بياخد السكر في السكر العالي بتزيد نسبة جلطاته ونسبة ضعف عضلة القلب. مخك لما ياخد سكر كتير الزهايمر بيزيد وضعف الذاكرة بيزيد والتبلد في الإحساس بيزيد، لأن ده السكر زي ما قلت سم. ربنا ما خلقش السكر على فكرة، احنا بناخده من القصب وناكله، فربنا مش عامل جسمك يعني يتحمل هذا القدر. انت الناس اللي بتقول لا السكر يعني لازم لان ده طاقه، انت عارف يعني لو انت عايز تمشي مش عايز تحول جسمك من السكر للدهون تمشي بمعلقتين في اليوم. عارف يعني اقل حاجه في السكريات علبه الزبادي مثلا. علبه الزبادي فيها 4 معالق في ال100 جرام، يعني حتى الزبادي يا رب يعني زبادي مش محلى في سكر. علبه الصلصه هتلاقي فيها 3-4 معالق سكر. علبه البيبس 10 معالق سكر. انت مدرك 10 معالق سكر؟ ازازه العصير فيها حوالي 12 معلقه سكر. الشوكولاته 24 معلقه سكر. انت مدرك بتدمر جسمك ازاي؟ تاكل السكر من هنا الانسولين يعلى، من هنا يخلص لك السكر تجوع تاني، تاكل تاني الانسولين يعلى يعور الاوعيه الدمويه ويحرق السكر، ينزل تاكل تاني ويسبب السمنه. مجرد انا ما منعت السكر قعدت 10 ايام عايز اكل مسكت نفس ال10 ايام دول. بعد كده مش مخك لسانك فيه مستشعرات السكر بتموت. انا دلوقتي لو حتى حط معلقه عسل على القهوه ما اقدرش، احس انها مسكره قوي. ليه؟ لان خلاص انا لساني مش متعود على اكل السكريات. ضمرت الخلايا اللي بتحس السكر ده. بعد فتره لما تمنع السكر هتعرف يعني طعم الشاي، هتعرف يعني ايه طعم الشاي يعني ايه، والجنزبيل يعني ايه، والقرفه يعني ايه. ما انت كل حاجه حاطط عليها سكر، انت بتاكل حاجه مسكره، بتشرب حاجه مسكره، هتحس بالطعم يتغير في بقك خالص. مناعتك هتزيد. انا فضل ربنا بعيا مره او مرتين في السنه انفلونزا او عدوى او اي حاجه، مع ان انا دكتور طول النهار في عيانين. النقطه اللي بعد كده البشره. السكر مسمم للبشرة. طول ما عندك بيطلع لك حبوب اعرف ان السكر عالي، حتى لو الانسولين بيوطيه بس انت بتاكل بكمية عالية. بشرتك بتقشر، ده من السكر، من تسمم السكر. بشرتك مطفية، لونك مش البشرة مش صحية، الضوافر بتقصف، كل ده من اكل السكر. المصيبة الاخيرة اللي عايز اتكلم عليها من اكل السكر في حاجة اسمها الفري راديكالز. دي مواد بتطلع في الجسم يعني زي مواد نشطة بتكسر كل خلايا الجسم. الفري راديكالز السكر اكتر حاجة بتسبب الفري راديكالز، عشان كده احنا بناخد فيتامينات فيها سيلينيوم. السيلينيوم دي ايه؟ بيموت بيكسر الفري راديكالز. بناكل توت كتير عشان بيكسر الفري راديكالز. الفاكهة الطازة بتكسر الفري راديكالز. الفراولة بتكسر الفري راديكالز، يعني بتعلي مناعتك. والحاجات المضرة بالجسم دي اللي بيطلعها اكل السكريات الجسم بيتخلص منها. مع الوقت لو انت البنكرياس بقى خلاص ما قدرش، كل شويه انسولين كل شويه انسولين، مفيش انسولين يجي لك مرض السكر. لو ما اكلت السكر مش هتصاب بمرض السكر، لان الانسولين مش هيجهد البنكرياس كل شويه. لو انت ما اكلتش سكر مش هيجي لك جلطات تصلب شرايين. النقطه اللي ناس ربطت الكوليسترول، انا عندي يا دكتور كوليسترول عالي، بيقولوا لي ما اكلش دهون. مال الكوليسترول ومال الدهون؟ اكل الدهون الكوليسترول الخارجي مالوش علاقه بالكوليسترول الداخلي. لما انا باكل 6 بيضات او ساعات 10 بيضات في اليوم لما يكون عندي تمرين جامد، 10 بيضات بالصفار، عمر الكوليسترول ما زاد. ليه؟ اولا انت جسمك محتاج الكوليسترول في كل حاجه. مخك محتاج كوليسترول، كل خليه من خلايا جسمك المليارات الغلاف بتاعها مكون من الكوليسترول. كل جهاز المناعه بيشتغل من الدهون، كل الفيتامينات من الدهون. المخ كله تكوينه من الدهون، الاعصاب كلها من الدهون، الهرمونات الذكوره والجروث هرمون كله من الدهون. فانت مادام جسمك صح ما بتستخدمش سكر مهما تاخد دهون مفيدة. مش بقول لك روح كل بطاطس محمرة، هكلم على ده في حلقة الدهون. الدهون اللي هي المكسرات، اللي هي الزبدة، اللي هي الزبدة الطبيعية، اللي هو الجبنة القريش، اللي هو الدهون تاني الافوكادو، الدهون المفيدة تاني الزبدة اهم وصفار البيض. كل دي الدهون المفيدة اللي تقدر تاكلها لو انت
مش مريض اصلا بالسكر او بالكوليسترول العالي، ما تاكلهم مش هيحصل لك اي حاجه. مش عايز اطلع عن تاثير الحلقه. فاحنا دلوقتي عرفنا انت مجرد ما تمنع السكر بعد 10 ايام مش هيجيلك الكرافنج بتاع السكر، ان انا عايز اكل حاجه مسكره. عايز اكل حاجه مسكره دي مش انت محتاج مسكر، انت بالظبط زي جرعه الهيروين. انت خدت الهيروين، بعد فتره الهيروين بيخلص فعايز هيروين تاني. عملوا تجربه في اليابان على فيران، ادوهم هيروين لفتره معينه وادوهم سكر لفتره معينه. الفيران لما اتحط الاثنين قدامهم راحوا للسكر ما راحوش للهيروين. انت مدرك تعود جسمك على السكر عامل ازاي؟ فانت خلاصه كلامي، لما عاوز تحول حياتك لاقل سكر، اقل سرطان، اقل عدوى، مناعه احسن، بشره احسن، ذاكره افضل، باور اعلى، امنع السكر خالص. السكر الناس بتموت منه، اكل السكر اضعاف اللي بيموتوا من اكل السجاير. اللي بياكل سكر بيموتوا بالسكري وامراض القلب اكتر اضعاف من اللي عاملين كيتوجينيك دايت او معتمدين على الغذاء اللي هو دهون وخضار اكتر. عشان اوصل للنهايه عايز اقول نقطه، الاكل انواع، بروتين ودهون وكربوهيدرات. الكربوهيدرات دي منها السكر ومنها كربوهيدرات كويسه. اللي هي ايه بقى الكربوهيدرات الكويسه اللي ناكلها؟ الرز كويس، ده كربوهيدرات مفيده ما فيهاش سكريات. الخضار، كل انواع الخضار بالاستثناء. زي ما قلنا حلقه الفاكهه، حتى الفاكهه سكرها عالي ما ينفعش تسرف فيها، انما الخضار اصرف فيه براحتك لان كله مفيد وما فيش سكر، ما بيستنزفش الانسولين. الدهون على حسب الكالوريز، لانك برضو الدهون الكالوريز بتاعتها عاليه، فما ينفعش تاكل دهون كتير قوي. دهون مفيده بحجم قليل هتظبط جسمك تماما. مش طالب منك الا انك تشيل بس السكر بس. اي حاجه بتشتريها، زبادي، عصير، صلصه، اي حاجه، تقوم قالب بالعلبه كده، مش تبص على خالي الدهون يا ناصح، لا تبص على الجلوكوز. خلي بالك في ادخل المطبخ ودور على اي علبه كده، هتلاقي مكتوب الكربوهيدرات كذا، الجلوكوز من الكربوهيدرات كذا. ليه؟ كل وزارات الصحه اكبروا شركات الادويه يقولوا المنتج ده فيه سكر قد ايه، لانه عرفت سميه السكر. فانت قدامك السكر، لما تشوف في ال100 جرام اكتر سكر اكتر من 4 جرام ارميها. لا انت ولا مامتك ولا باباك ولا اخواتك ولا الاطفال ياكلوها اكتر من 4 جرام. بقى روح دور هتلاقي الشوكولاته دي 25 جرام في ال100 ملي، الكنز البيبسي 10 جرام في ال100 ملي، هي 300 يعني 30 جرام. عيش بقى. فانت دلوقتي السر الوحيد اللي ينزل جسمك ويخلي صحتك افضل، وحتى لو ما خسيتش، مع انك هتخس، لو كفايه السرطان بعد عنك، مرض القلب بعد عنك، السكر بعد عنك، الزهايمر بعد عنك، العدوى المتكرره بعدت عنك، بشرتك بقت احسن، سنانك بقت انضف. ايه يعني اقول ماذا اقول بعد الذي قيل؟ خلصت حلقتي. يا ريت اعرف رايكم بعد اسبوع انك بطلت تاكل اكل حلويات، خسيت قد ايه، نفسك بقى افضل قد ايه، صحتك بقت احسن قد ايه. انا كده خلصت الحلقه بتاعتي، معلش لو طولت شويه، بس الموضوع مهم للغايه. انك تشيل سم من حياتك هيأثر على صحتك ان عاجلا او اجلا. منتظر ارائكم في الحلقه، منتظر الناس اللي هتحاول تمشي نبتدي معاها من الاول وتقول لي بعد فتره حصل لها ايه. هيبقى فيه حلقه كل اسبوع عن الدايت، كل يوم جمعه الساعه 9:30. هتكلم المره الجايه عن الخرافات اللي احنا عارفينها وهي غلط عن الرجيم، وهحاول ارد على الاسئله اللي هتجيلي في التعليقات بعد الحلقه دي. ميرسي تاني مرة ان انتوا تابعتوني الفترة دي او ان طولت عليكم. شكرا على السبسكرايب، وارجو تنتظرونا الحلقة الجاية. كريم علي، فكر تاني. سلام عليكم.